Hello, this is Microphone Media. Please like, subscribe, and share. Thank you. Hello, this is Microphone Media. Please like, subscribe, and share. Thank you. سلام تعينا هاولي دحان دوعلكم دحان هاديركم هم لا عالم زلهم سمعتنا سلام نأخذكم يخون زي مايكروفون ميدياين مايكروفون ميديا حدش صغنكم كعامن قاعد احنا مساهم النوالنا ناي كل شيء عمد مستي ناي زبيت سفن عكالكم انكم كتقصلوا سبسكرايب زي قولكم سبسكرايب قبروا لايكن شيرن غيركم نخصهم عوون بخبرنا نعدمكم سمعتنا باركس ازي قبلنا حدا سبر زين حزنا لكم مزينا لنا جنرال تحدث وسان اوفليت الله الله غير بمحارኛ እዩ እቱ መልሲ ሂብዎ ዘሎ بزرزر كننغركم ኢና እንታይ ከም ዝበለ ንሓፀርቲ ደቂቃታት ኢና ምሳኹም እንጸንሕ ሙሉእ ሓበሬታ ስምዕዎ ኣብ መጨረሻ እቱ በመሓርኛ ዝሃወውን كننغركم ኢና በይ ኸይድኩም በመሓርኛ ንትኽእሉ ንኽትርእይዎ ማለት እዩ እዚ እናልኩ ናፍቱ ዝሃወው ናይ መጀመርያ ተልተሎ እናልኩ ኸይድየ ከምቲ ዝበልኩኹም ግን ከምቲ ኩሉ ሻዕ ንብለኩም ላይክ ገይርኩም ጀምርዎ ላይክ ግበርዎ ህዝብና ክፈልጦ ኣለዎ ኣብ ሙሉእ ዓለም ዘሎ ህዝብና ክፈልጦ ኣለዎ ወዲ ወረደ እንታይ እናበለ ከም ምዃኑ ሓንቲ ነገር ዝገደፎ የለን ኩሉ ብዝርዝር እዩ ተዛሪቡ ምስተሾመ እንታይ ከም ዝተፈጥረ እንታይ እናተገብረ ከም ዝፀንሐ እንታይ ከም ዝድግፍ እንታይ ከም ዘይድግፍ ህዝቢ ከዝወሰነ ከንታይ እዩ ንመን ከ እዩ ዝቃወም ዘሎ እንታይ ከየፈራርሐ ኣሎ እዚ ኩለይ ብዝርዝር ሂቦ ኣሎ ኣነ ሕፀረ ቤተን ጠቐምቲ ዝኾና ኩለን ክነግረኩም እየ ህዝብና ንኽሰምዖ ግን ላይክ ግበርዎ ሰማዕተይ እዚ እናበልኩ ናፍቱ ዝርዝሩ ንሕለፍ ሓቢርና ንስማዕ እዩ ባር ጀነራል ታደሰ ናይ መጀመርያ ዓብይ ነገር ዝብሎ ዘሎ ኣነ ፕሬዚደንት እንትኾንኩውን እቲ ፕሬዚደንት ዓቕመይ ዝፈቐደለይ ሓደ ፕሬዚደንት ናይ ክልል ክገብሮ ዝግብኦ ክፈቐደለይ ክሰርሕ ይከኣልኩን ንምንታይ ኩሉ ነገር ድሕሪ 3 ወርሒ ናብ ስልጣን ምስ መጻኹ ድሕሪ 3 ወርሒ ካውንስል ኢሎም ኣጣይሾም من كم زت عايشوون من حساب كم زمسوون بزرزر كنا نقولكم يجين كانسول عايشهم 5 كاب 5 أنا 4 كشع 6 ساعة أخلو تلوت زلوا كانسول تتعيشوا يو كاب سراويت كابو دفع واحدن زتوس أي تتعيشوا يزول زلوا أزين خجبر كعمة نخت عايش بزلع على خنات دفيت زجبرة دكتور دبرسيان جارو من كأليو يزول زلوا ود ورده اتو كانسل انت تعيشت لهم زلكم زلهو كاب 54 كشع استاذ اكل ابالات اللو جن وانا توكلتي سرح فصمت جن تشعت انا يزول زلو كتم تشعت زتمرصو نكاود انا طرحيه خافت غزيوم محدارس انا طرحيه يزول زلو نمنتايكم وخم زولون بزرزر تزاريب الله تخالي بملؤ خاود بحوحات يمصيو يزبل زلو جنرال تادسه بدن بغيركم انت سمعكم غود كتبليكم ان انكاب ود بحوحات يبلل بريزيدنت تادسه دبرصيان ابومبر نايزو كانسل زي كويني تمريص الله فتلورق ناي بوليتيكا حلافيت كوينا تمريص الله ابراهام تخستون ناي ዲፕሎማሲ ዋና ሓላፊ ተገይርቱ መሪጽ ኣሎ ዲፕሎማሲ ዝበሃል ኣብ ግዝያ ኣብ ክልል ክግበር መይግብኦን ካብ ሕጊ ወፃኢ እዩ ግን ኣብ ትግራይ ግን ከም ሓደ ዓዲ ገይሮም ናይ ዲፕሎማሲ ዋና ሓላፊ ገይሮም መሪጾም ዘሎ ዶክተር አብርሃም ተኸስተ እዩ ዝብል ዘሎ ጀነራል ታደሰ እንካብ ግዝያው ምምሕዳር ኣነ ጥራሕየ ኢሉ ኢኹም ትዝበልኩኹም توم قالت سلسته أماني إلى سفاون نايود بحوحات مكتل أبومبر سلزخونه كياو كحوحات زمسايو نايت سطة حلاف بيرون في السهامانجوس ياوانا دقا في ناي حوحات يزولو زلو سلزخونه أقبزي كأبتو كونسل أنا ترحيه خاوزي يوم محدار يزول زلو جنرال تادسة بدن بغيركم سمعو أنا كتتا خافتونا يا محارنيا أنا بتقرينيا يزغيرو لهم بر من وزو سخلو زغن سلو نغار يلن أبي كيكم كعامكم تسمعوه نقرأكم إياكم تريوه خالي كاب سلسته عام كاب TDF كاب سراوي تجراي سلسته عباله زلوه جوان مديد حدا يو جنرال مقبي كالاي يو ودن بيتك عام سالسا يو زيوم تشعت يوم مالت يو عفتو كونسل سرح فتصمت خوينم كل نجر زو السن زلو نساتهم يوم أنا من نجر زوسنا نجر يلن يزول زلوا
تقلل بلكم تريقوا أنت لهم نافتو زرزر بدن بجيرنا نحلف كم قدامي كاف زولو كل نجار زوسن بتكانسليو دكتور دبرسيان جبر ميكائيل كانسل كتعايش عبي زخونة دفئت غيرو اتسلت عن كعام كله دارجع حزوه خم بريزيدنتون كوين زسرح زلو أبو أمبر تتبهالون زوسن زلو بتقرأي بملؤو بتكانسل سلزخونة نايتو كانسل أبو أمبر كعامة دبرسيان سلزخونة أنا ما كنت ينبر سلازي توساني من يزوسنو زلو من يزم محادرة زلو حماقم يكون صبقم يكون زسرح زلو ولا جزيهم محدار انتهالوون بدبرسيان يزو زمراح زلو شع حزون انتخونا ايزبل زلو نايتو كانسل أبو أمبر نسو سلزخونة زوسنو أخيبات صوعو كل نجار زقبرو أجندة زت حزو دكتور دبرسيان يبللو نغسل سمعتي دبرسيان ترى ما يكون تكانسل بدن بغير زنا زي مرح زلو ناي بوليتيكا سرح كله زي سرحون بفتل ورقيو سلازي ودب حوحتي هزون تو زمرح زلو زلو ناي سلام صطتان كخون تمديو زنبره ودن بيت ايو كشع حزكن يتركبون بفسها ما انجسو ينا تمرح زلو امبر ناي سلام صطتان دحر زعمت زي امس ملأت مالتي ناي ود ورده وساني او نفليط ايو لكم ودن بيتي كون توسينو خم زلو يتفلت زلو ناي دبلوماسي دكتور ابراهام تخست ايو خم تزولكم جن انت يبلل جنرال تادسه خلل كوينسي ناي دبلوماسي صراحه خسرح يقبون ناي تخلل دبلوماسي خسرح خاليو نمنتاي كم اوغيرو خم زيرو يردنن او زازن نورلو زلنا امريكا ستيتات اللو فيدرال اللو ناي فيدرال ناي بعلو زخونه دبلوماسي سرحيو نتس ننبر الستيت كعامة وكيلهم زسرحو كل نجار له لقعد فيدرال زلوا من ناي فيدرال بعال سلطان زلوا درجاتات بملؤ بتو ستيتون ويكعم بخلل درجاون قالو ايو نتخللو زي معبل ناي لمعاتم ناي بوليتيكا ناي دبلوماسي ناي زخونه نجار كسرح يخيل ايو جن جنرال تادسه بحق منقستون زت حاسه إز مسلني إز بالزلوا أرجع خوين يكونن إتو كانسل كابز تعيش جميرو ننوح جزء أو أخيبا يركب النيرة إز بالزلوا ده مسمعهم مني أفتح أخيبا يركب النيرة سلازي وسان زنفر وسانة تات بملؤ هذه تتفقات انتليو كله أنا إيدي اللي خلون إيدي صرو يز بالزلوا جنرال تعدس هزن تزارم انتلو نناي تقرأ هزب ترى حجركم كي توصدوه بمحارن ياجيرو وزن يهون نناي تقرأ هزب خصم علي يكونن نا إثيوبيا هزب توانا جن خصم عزل يزل عبي أحمديو عبي أحمد نخصم عليو كوانا يلو بمحارن أوصي وزن يوم علتيو سلازي أنا كل نجر نتقاومكو أفت آخر وني أيركب النيرة زسرح زلوا بملو أو تقرأ حمى عم يكون صبق بدكتور دبرسيان زمرح كانسول زمرحو إيو يزبل زلوا نغسل سمعتي تقاربنا أينا أفت آخر فازي يركب مخاني نساتم زو السنوون والسنتات بزح زي دقف مخاني النار رأي بزخدو مسكدو قصري نساتم ون نحيل إرمجا نحيلي سقمتي نامو صار تشغاغي رميهم نزيون أبنت زخون يبللو جنرال تادسة كلتا جزا سراويت نابيرو يمسيهم كبيفهم بزح نجر تزاري مميهم ناي مجمريا بتكمتي عارمي إسران كلتن بيرو يمسيهم كبيفهم بزح نجر من قلت عن بزح مفررحن فسي مميهم خال أي جزا كلتا كورات عارمي سلاسان حدن ناب بيرو يمسيهم ناي نوغون ناي دحر ساعتن أنا بيرو سلزي نوركو ناب بيرو يمسيهم بزح نجرات من قلت عن مفررحن فسيمم يوم كلاش تعاطيهم يوم ناب بيرو يدرس مسيهم سلزي نكا أنا أي تحابر مساحاتكم بزيفلو سلزي وصلوا أفت آخر زيركبلو ناي كفرارحو كلتا جزا أرميتات سديدهم أفراريهم من يوم يزبل زلو كاوزي حالفون بزتفلاليه بسوشيال ميديا ميكون بمينستريم ميديا بفلاي بسوشيال ميديا تسعنو عبي زخونه تسعنو تعدس ورد خمزي جبره تعدس ورد خمزي جبره نا تبهاله تسعنو خجبر اللي ايو صنيحو مخنياتم سلازي تحبابرهم ام تزبلكم زلخو نانا نتغارو طرح ايكونن ززارب زلو ني تناي مودعتا معرفيي زبلغون كون يخيل ويك عمن من تنبرو تخي ورسه مو يديل يكون نعبي احمد
نخالينا إثيوبيا هزواون سمعوا الله يزبل زلو كاو قصيل تايبل له سلطان أي بعلي ملؤ توسيد إيو أنا حنت دمس إياه زلاتني برتو كانسل كل نجر زوسن أفتو كانسل إيو نحنا نكب عاوزنا هذا جزء هاب كربا أوان جمير مكاب كاو جمرلو زوسن زلو ملؤ بتو كانسل سلزخونه أبومبر أنا مكتلم بوري بري زي قديه نتو نايتو كانسل مكتل نايد برتين مكتل تعدس ورا دايو سلطان أي سي بعلي تمنزعي يزبل زلو كاوزي كاوغصيلو إذا نايت مالي زوصو هز ناي سلامن سطتان زوصو كالي زون بزح زكوا يوصن جن زوصو مجلسي ناي نغرونن أنا فقيدا يكون كون زي بحال طويلو تزاراري فنال يكونن باعلو زخاله انجدي ناي سلامن سطتان بيرو طرينتو انت عايز بحال تصوعنتو نت بريزيدنت نايو انا يخشمو انا خوردو زخيل ناي كلل سطتا بيرو بريزيدنت يو جن انا انت فلطكو مجلس اوصيوم كالي قرزا نايت مال زوصتون انا ايفلطانيه بتاع مترار مرار انديا نسان بدنب تفلطلون فيتل اوصي والا زاناي ارم 7 استبحالت بحاسد زلمع ነገር የለን ዝወለው ለም ዘውጽዋ ማለት እዩ በሰላምን ጸጥታን በጣም ተራር ብዙ ሒሳብ ተቀበላ መግለጽት ያ ስለዚህ አነ ምንም ነገር ይፈልጦን የለሁለን ይትመግለጽ ታዝወጽ ሙሉ ካብ ሰላምን ጸጥታን አነ ዘይፈልጦ ንአይንተ የማخሩ እዮም ዘውጽዎ ይብለሎ ታሊቅ ዓመንታ ይማረረሎ ንሕና ላፕቶፕ ان ورقه سكريبتون حزنا ናብ አኺባ ንኸይድ ሰራዊት ግን ምስ ክላሽኖም አነ እንድዒ ክላሽን ሒዞም ይኣቱን ተኾይዶም አይፈልጥን ግን ንሱ ዝብል ዘለ ግን ክላሽ ምንም ነገር ይወስኽ ኩሉን ክሰምዕዎ ይኹም አምሓርኛ ንትሰምዕዎ ከነግረኩም እየ ጠበንጃ ሒዞም እዮም ዝመፁ ስለዚ ንሕና እንድዛረወስ ዝተወሰነ እዩ ኩሉ ነገር ዝተዛረብዎ ንሳቶም ዝወሰንዎ ከም ሓድሽ ገይሮም ይቕርብዎ ካብኡ ድሓረ سمعنا أصدقنا عنا نحلفو يبللو سلطاني كداخم زغورو ون هذا أكل فيدرال منجست إيجو يبللو سلطاني سي بزلعالة خونت كيسرح اللو مس فيدرال ونا تنابكو نخيسرح زغبرني فيدرال منجست إيجو بمنتا يبللو هذا دموزي سددن سرحتني عن سيفيل سيرفانت ندادي كالكيلنا أيو ገንዘብ ከልኪል እዩ ደሞዝ የለን መድኃኒት የለን መብራህቲ የለን እዚ ኩለይ ንቶም ካንሱል ተጣይሾም ዝነው ዓብይ ዝኾነ ነዳዲ ዓብይ ዝኾነ ሓይሊ ዝቦም ዘሎ ንሱ እዩ ንምንታይ ውዕል ፕሪቶሪያ ፈሪሱ እዩ አበይ ዘሎ ፌደራል መንግስት እዩ ፌደራል መንግስት ከይኹሪ ፌደራል መንግስት እዚ ከይብል ትብል ዘለኻ ፌደራል መንግስት እንታይ ሂቦኳ እዩ እንታይ ዝተርፈናኻ ፌደራል መንግስት ዝብሉ ዘለው ዓብይ ስሕተት ዝገበሮ ሙሉእ ድጋፍ እውን ካብ ፌደራል ኣይተዋሃወንን እቲ ዝግባእ ባጀት እውን ይኹን መድኃኒትም ይኹን ኩሉ ግቡን ናብ ትግራይ ስለዚ ተሰደደ ሓይለይ ብዝለዓለ ኩነት ክዳኸም ካብ ዝገበሮ ሓደ እውን ፌደራል መንግስት እዩ ይብለሎ ኣነ ጥራሕ እንተይኮንኩን ንስኻውን ንኣየ ሓገዝካንን ይዝብል ዘሎኒ ዓብይ ኣሕመድ ጀነራል ታደሰ ንቐፅሎ እናወዳእኹ እየ ሰማዕተይ ሕዚ ናፍቲ ውሳኑ እዩ ዝወስደኩም ወሲንዎ ዘሎ ጀነራል ታደሰ ወሲኑ እንዲናልናኩም ዝነና እቲ ውሳንኡ ኣነ ከም ጌታቸው ኣይሃድምን እዩ ዝብል ዘሎ ከም ጌታቸው ዝገበሮ ብዝርዝር ኣይኣተወን ግን ጌታቸው ከም ትፈልጥዎ ዝተፈላለየ ነገር ገይሩ እንድዩ ከም ጌታቸው ኣይኮንኩን ከም ጌታቸው ክኸውን እዩ ክነባሮ ኢና ወይ በዓል ሃዲሙ ክኸይድ እዩ ኢልኩም ከይተሓስቡ ኣነ ከም ጌታቸው ኣይኮንኩን ይብለሎ ሓደ ድሱ እዩ ኣነ ንፌደራል እውን እናተቃወምኩ ፌደራል እውን ንኣይ ዘይደገፈኒ እዩ ነይሩ ኒ ኩሉ ዓመት ዝወፅእ ዘሎ ካብ ትግራይ ንፌደራል ዝኽሩ እውን ኣነ ዘየለ ኩሉ እዩ ስለዚ ኣነ ምንም ነገር ብዛ ሕማቕም ፅብቕትም ኢደይ የብላን ይብለሎ ካሊእ ሎም ትማሊ መዓልቲ ትማሊ ነጊርናኩም ኢና ትማሊ ቪድዮ ውፅኢና ነርና ሰማዕተይ ስኡልና ካብ መሬት ኣይኮነን ውፅኢናዮ እና ትዝለጠፍናዮ ሓቂ ኮይኑ እዩ ተረኺቡ ደዊልናሲ ናብ ደጀንም ናብ ሰራዊትም መልሰ ረኸብና ኢልናኩም ነርና መጨረሽኡ ግን ሓቂ ኮይኑ ተደዊሉ እውን ረኺብና ነርና ኢና ሎም እውን ኣብቲ ዝወፀ ናይ ውሳነ ናይ ጀነራል ታደሰ ወፅየሎ ክትሪእዎ ኢኹም ንዶክተር ደብረፅዮን ሎማዓንቲ ተረኺብና ነርና ይብለሎ ጀነራል ታደሰ ስለ ዝኾነ እንታይ እየ ኢለ እየ ዝብል ዘለኒ ዶክተር ደብረፅዮን
بخوانس كانسل النوالكم ناتا أكوكم توسنوو أنا خشع هزون ناتا قاونكو إيه نيرا أفتا أخيبان تزيتا رخيبون ياو نايم قوامي ملكتيو دحر هزجن بتو كانسل توسينو نزمت حماقم يكون صبق حلافነት ዝወስድ ካንስል እዩ ኣነ የለኹሉን እየ ምክትል ኣቦ ወንበር ኮይኑ ተመሪጹ ዘሎ እንግዲህ ንምንታይ ከምዚ ከም ዝበለ ኣይንፈልጥን ግን ኣነ የለኹሉን እየ ዓዲ ከጥፍእ ዝኽእል ክልል ከጥፍእ ዝኽእል ውሳነታት እንትወሲንኩም ሕማቅም ይኹን ጽቡቕ ካንስል ዝውድኦ ኣየለን ኣነ ድሕሪ ህዚ ካብ ስልጣን ተማዓልቲ ተወዲኣ እንትወረድኩ ግን ትውሳነ በደንብ ጌርኩም ስምዕዎ እንደወረድኩ ግን ምንም ዘገድሰን ነገር ኣይኮነን ተደለኹ መጽሓፊ ጽሕፍ ኣነ ኮንኩን ዝዛረብ ዘለኹ ባዕሉ ዝተዛረቡ እዩ እንተዘይ ኮይኑ ከዓመ ኣብ ሰላም ኮይነ ናይ ግለይ ስራሕ እናሰራሕኹ ክነብር እየ ዝደሊ ኢሉ ንዶክተር ደብረጽዮን ተዛሪብዎ እዩ እዚ ከዓመ ህዝቢ ንምእንቲ ክሰምዖ ይብል ኣሎ ህዝቢ ንምእንቲ ክሰምዖ ብዙ ሚድያ እዚ ተገይሩ ንኽወፅእ በምሓርኛ ንኽወፅእ ዝተገብረ ህዝቢ ይፍለጠለይ ኢሉ ህዝብን ዝምልከቶ ኣካልን ይፍለጠለይ እሞ ብሚድያ ሃገር ካውፅአለይ ኢሉኒ ኣነ ውፅየሉ ዝነኹ ኢሉ ውፅኡ ተዛሪቡ እዩ ብግልፂ ከምኣ ተዛሪቡ እዩ መን ይውፅዎ ዳዊት ከበደ እዩ ኣውፅዎ ዘሎ ሰማዕተይ ኣምሓርኛ ንትኽእሉ ከይድኩም ኣብኡ ሙሉእ ንሙሉእ ስምዕዎ 26 27 ደቂቃ እየን بدم بجيركم سمعوا منهم زوسخنا له قنصنا له النجار يلن نداوم حصر بالام سي لكم زلهو كل انتن عبيت نتوجن اذن هز سمعكم ونيا وسانو انغدي ازي وسين زلو جنرال تادسه شعب قصل غزيم باركس سلام يمسلنا بسلام كوينو اب تግራይ خنبر ما نم زخل كل يلن جنرال تادسه ناولكو دحنو على دحن دارو تشاو